مغاله تصوت دبدا بسلطان مركب كم استصحفت سميعهم ابو قد عسب بالسقنان شعبيان استسمع معلوم ميستر ملكت جنرال ايثيوبيا قالعهم بريزيدنت ساس متخوتاخو ايثيوبيان كونتات سودان نابز خفقلو نجبت جيش الله سلام طنحبلنا بيتسب بكل ميديا نساعات زحزنا محبريتاتات بقند قندي نتبتات فلمنا نسنا مكتتالكم بمعدام ناب زرزرم كنبل على 400 مليون برز واقع كرين مكينة تقرأ بحاجز تبركتها منيسر ماين إنرجين فيدرالين علم لختكال مدحن نتانات يونسيفن كاب كومشن لمعاد ترادو منجس جرمن بزرخبو 400 مليون 515 شحبر حاجز جنزب تجزت كرين مكينة بيرو ماين إنرجين تقرأ بحاجز أبركتها معلوم أب علم لختكال مدحن نتانات يونسيف حلافي فيلد أوفيس جنفر تقرأ مستر ديفيد إيغلو تحاجز داق محوية هنتاتن هافت ماي تقرأي مدقاف على مستوى بمخان قليجام مختل حلافي بيرو ماين إنرجين تقرأي ترنقص بيتو بسنكي كينات 7 ميتو عن وزبط حسر عتا ماي تقرأي بستقبر ودقافات ناباسات 48 ميتو موراد كمستقالب بمقلات كابزي بزبلت أن مسرحاتات وحيباز لاكرين عابي قدلو ايلم عالم لخت كال مدحن هتانات يونيسيا في لون كوميشن لمعاد ترادو منقس جرمان اب تقرأي يقبرو ونزلو حق الزمس قونو هاي تنقص بغطال نتقم كرم ماي تقرأي مفتاح بزقبور منقسقاسات تكالات قبرت سناي دقافو مكغطلو تويع مالهم كاب كوميشن لمعات ترادو منقس جرمان بسترخبت مساسالة حقزاب كتماتات شر مخونن وقرون هنتت زرقحا مستماي بحدش ملكو عن مكادي سرح كم زلو قليجام عابو كالو تكلت كتماتات دما زاقيد متنعات تخايدون اب تقبارو سرح نمتواب مدلاو معراف كم دركب حبير مالهم بخالي حبريتا كاب استفلالي كابتات تقرايتا خاخيبون ببرخاتات عفاري وعز نبورو لعلي حد ميتي كوبلل تيم بمتحبار كوميشن بوليس تقراين كوميشن بوليس كل العفارنا بعدهم كملوس تغيرم 4 دقانس يدركبو ميتي شدشن كوبلل تعصر شومن تتقم تخلتشن عصر شومن عام تمرت مشت ساعات حدا فرقان تصلميتو مستوسن منقدي اب حانت تشكركاريت صقاقيتو مس تغعزوا بكلاتا دما بغروم الناس غورخا اب عفار مس بصح مليسوم ناب تشكركاريت تسقيلو من تغعز بوليس تخلل مس كوميشن بوليس تقراي بمتحبار تتحيزوم ناب بعدهم كملوس كمستقبرا بكوميشن بوليس تقرا حلافي ممرح حلوات كالات كوماندر تسفاي قدي مالتون تسفاي حمورا قليتم ازوما بكل عدب 16 حساب 25 زخونو وقنات من كم زبقسوم كون من يقنحم كم زلو ابزي فلطلو كونت كوينوم دللتي برحقتنا مرحوم بحرقنجا قعزون تخرو بمتحوار كلتوم كوميشنات بوليس تتحيزو معلوم اتوم كوللتي بقدوم اتعام زخر كالبوتا كوا كتذكرو زي تخلت الماتنا حرقنجا برخانت كم قعزون حليفنا بهوتنا مريت عدنا مرقاتنا نمسجن لهم بزمن قد هوتو ما بحرقاو دقم قعزو زحسبو مناسين تهاليوم كابانا قبو تمرت خوصو دي قبايلوم كبل كومشين بوليس تقرا حبير اللهم انتخونا ناس عبريتو زهبزلو تقارو زوم مناسي يابعدوم تسفا سراحن سلام من سلسان يوم هوتوم زخفل السدت زخر زلو اب تقرا زلو مرحندت نزب تخورت كريون مفتحي كنادن يقبا كبل يوم زحبر زلوم بزي حقا من قد تشي مستبحالا من محدار وردا 7 درتها تدبدا بصحيفهم سرع بيت صحفة بيت مخر وردا 7 درتها بستعاتولون حقاويان اف قباين مختل اف قوين بيت مخرتا وردا بزي نبورلون بسنع بيت مخرح وحتى شيمو زتبحالا محارو والدو كيروس بوليس وردا 7 درتان بيت صحفة بيت مخر سيرو كركبو بدبدا بحاتيتو لام ازي بمحارو والدو كيروس تتحف دبدا بنتي زي حقاو مسرح وحاتا افو تيوز زارب كم زخونن صباح محارو والدو كيروس نتحتاتنت اب زقرب لوان كند مسكر سند كوينو كام زقرب قال مريحنت توردا قليص مالو بخالي حبريتا بغد عسب سم معبل صقنان شعبيان زملكت ميستر جنرال ايثيوبيا قالعم امباسادر ايثيوبيا بكينيان لعلو وتادرا مكوننن ليتنال جنرال باچا دبلي غداي ود بعاسب حدش اجندا كم زيكونن قدم حزيا بمنغو قدما مينيستر ابي احمدن بريزيدنت ايرترا اساس افورك نستسمع معلوم مخان زملكت حبريتا اب محبره مرخبتات غص بقانقا تግርኛ زرجحلام جنرال باچا بقانقا تግርኛ بصحافو صحف قدما مينيستر ابي احمد مس بريزيدنت اساس ابداراش ميلينيوم ابستخايد مدب انا نسخان عسب نكافل تباهيلوم يوم كبل زخاخيرم الجنرال وسخ بريزيدنت اساس ون ايدو اب جنبار بمغبار ناي دغف ملكت بمراي عسب مسز ايثيوبيا نمكفال سمو معقليص منبار حبيرلام بز مسرت غدا عسب هاند بتسل على حدش اجندا زيكونه قدم حزيا بمنغو كلچو مراحت تسمع مال غدايلم اب موداتا دم عسب كابانا
ዝተሰርቀ ሃፍትን ቅርስን ኢትዮጵያዊ ብምባል ጽሑፍ ዛዝም እዩ ኣብ 2018 ነቁጻጽር ኣውሮፓ በመንጎ ኢትዮጵያን ኤርትራን ታሪኻዊ ስምምዕ ሰላም ዝተኸተመ ክልቲአን ሃገራት ዝዓበየ ህዝቢ ንህዝቢ ቁጠባዊ ርክብን ክምስርታት ጽቢት ይግበር ነይሩ ክልቲኦም መራሕቲ ኣብቲ እዋን ኣብ ዝተፈላለዩ መድረኻት ብሓባር ይቐርቡ ነይሮም እቲ መደብ ኣዳራሽ ሚሊኒየም ድማ ኣካል ናይዚ ነይሩ ኣብቲ እዋን ኣብ ህዝባዊ መድረኻት ክልቲኦም መራሕቲ ብዛዕባ ሰላምን ፍቕርን ቁጠባዊ ምትሕጋዝን ብሰፊሑ ይዛረቡ መንባሮም ዝፍለጥ እዩ ይኹን ዳእምበር መደረ ቀዳማይ ሚኒስትር ኣብይ ኣሕመድ ይኹን ፕሬዚዳንት ኢሳያስ ኣፈወርቂ ነቲ ጀነራል ባጫ ኣነ ንስኻን ዓሰብ ክንካፈል ኢና ኢሉ ዝጠቐሶ መግለጺ ምጽዳቑ ኣብ ወግዓዊ ጸብጻባት ማዕኸናት ዜና ኣይተሰምዐን እዚ ኣብ ዕፁብ ወይ ዘይወግዓዊ ዘተ ዝተባህለ ክኸውን ይኽእል እዩ ዝብል ግምታት ኣሎ እዚ ግን ብወግዒ ኣይተረጋገጸን መንግስቲ ኤርትራ ዓሰብ ሓዊሱ ኩለን ወደባዊት ከተማታቱ ዘይምንዛዕ ክፋል መሬቱ ምዃነን ብዛዕባ ላዕላውነት መሬቱ ከም ዘይዘራረብን ብተደጋጋሚ ክገልጽ ጸኒሑ ድሕሪ መግለጺ ጀነራል ባጫ ካብ ኤርትራ ወግዓዊ መልሲ የተዋሃበን ጀነራል ባጫ ዝሃቦ መግለጺ መንግስቲ ኢትዮጵያ ዋንነት ወደብ ቀይሕ ባሕር ናይ ህላው ጉዳይ ምዃኑ ብግልጽ ከእወጅ ኣብ ዝጀመረሉ እዋን እዩ መግለጺ እቲ ጀነራል እዚ ጉዳይ እዚ ካብ 2018 ነቁጻጽር ኣውሮፓ ጀሚራ ብመንጎ ክልቲኦም መራሕቲ ምስጢራዊ ስምምዕ ምዃኑ ንምግላጽ ዝዓለመ ክኸውን ይኽእል እዩ ተባሂሉ ኣሎ እቲ መግለጺ ዋላ እኳ ብወግዒ እንተዘይተረጋገጸ ኣብቲ ዞባ ዘሎ ወጥረን ዝተሓላለኸ ዝምድና ክልቲአን ሃገራትን ተወሳኺ መርኣያ ኮይኑ ኣሎ ፕሬዚዳንት ኢሳያስ ምትኹታኹ ኢትዮጵያን ኩነታት ሱዳንን ኣብ ዝኸፈሉ ንግብፂ ገሹም ፕሬዚዳንት ኤርትራ ኢሳያስ ኣፈወርቂ ንናይ 5 መዓልታት ዕዶት ንግብፂ ከም ዝገሸ ሚኒስተር ዜና ኤርትራ ሓቢሩ ኣሎ ኢሳያስ ፕሬዚዳንት ግብፂ ዓብደልፈታሕ አልሲሲ ብዝገበረሉ ዕድመ መሰረት ሎሚ ሐሙስ ረፋድ ብሚኒስተር ጉዳያት ወፃኢ ዑስማን ሳልሕ ተሰኒዩ ናብታ ሃገር ከም ዘቕንዕቲ ሓበሬታ ይነፅር እቲ ልኡኽ ኤርትራ ብፅምብል መመረቕቲ ዓብዪ ሚዝዮም እቲ ሃገር ክሳተፍን ኣብ መንጎ ክልቲአን ሃገራት ዘሎ ዝምድና ዞባውን ሃገራውን ጉዳያት ምዝታይ ዕላማ ዓዶት ምዃኑን እቲ ዝወፀ ሓበሬታ የመላኽት ኣብ መንጎ ኤርትራን ግብፅን ኣብ ዝዋን ጽዑቕ ዝምድና ከም ዘሎ ዝፍለጥ ኮይኑ ብደረጃ መራሕቲ ይኹን ሚኒስተራት ጽዑቕ ርክባት ክካየድ ከም ፀንሐ ይፍለጥ እዩ ኣብ ዝሓለፈ ዓመት ፕሬዚዳንት ኢሳያስ ኣብ ግብፂ ናይ 3 መዓልታት ዕዶት ከም ዘካየደ ፕሬዚዳንት አልሲሲ ብወገኑ ኣብ ኤርትራ ዕዶት ብምግባር ፕሬዚዳንት ሶማልያ ሓሰን ሼክ መሐሙድ ዝተረኸበሉ ስሉሳዊ ኪዳን መስሪቶም ምንባሮም ይዝከር ኣብ ዝዋን ኣብ መንጎ ኢትዮጵያን ኤርትራን ብጉዳይ ዓሰብ ዝተለዓለ ቀዳማይ ሚኒስተር ኢትዮጵያ ብተደጋጋሚ ዋንነት እታ ወደብ ኣመልኪቱ ዝተፈላለዩ ምኽንያታትን መጎትን ኣብ ዝሕትረሉ ዘሎ እዋን እዩ ፕሬዚዳንት ኢሳያስ ዕዶት ንግብፂ ዘቕንዕ ዘሎ ኣብ መንጎ ኢትዮጵያን እታ ታሪኻዊት ጸላይተይ ትብላ ግብፅን እውን ብሰንኪ ዓብዪ ግድብ ህዳሴ ዝተፈጠረ ፍልልይ ዛጊድ ብዘት ክፍታሕ ስለዘይካለ ብፍላይ ድሕሪ ምዝዛም እቲ ግድብ እቲ ኣብ መንጎአን ዝጸንሐ ፖለቲካውን ዲፕሎማስያውን ቁርቁስ ገና ዓሚቑ እዩ ዘሎ ሰበስልጣን ኢትዮጵያ ድማ ብተደጋጋሚ ንግብፂ ብሸርሕን ተጸባምር ገጽን ብፍላይ ዕጡቓት ተቋምቲ ብምዕጣቅ ክኸሱ ጸኒሖም እዮም ኣብ ዝሓለፈ ሰሙን ፊልድ ማርሻል ብርሃኑ ጁላ ናብ ግብፂ ብዝቐንዕ ዝመስል ቃና ኢትዮጵያ ብዘይ ባሕሪ ንዘትረፍዋ ዝበሎም ብስም ዘይጠቐሶም ሓይልታት ወጻኢ ክወቅስ ተሰሚዑ እቶም ን67 ዓመታት ሰሪሖም መሬት ተኸቢብና ክንተርፍ ዝገበሩና ጸላእቲ ስሮሖም ቀፂሎም ኣለዉ ድሕሪ ምባል እቶም ቀንዲ ወነንቲ ናይቲ ንኢትዮጵያ ብመሬት ናይ ምዕፃው ኣጀንዳቶም ታሪኻዊ ጸላእትዮም ክብል ተሰሚዑ እዚ ከምዚ ኢሉ እናሃሎ እቲ ሰፊሕ ደገፍ ግብፅን ኤርትራን ከም ዘለዎ ዝንገር ሰራዊት ሱዳን ካብቲ ኣገዳሲት ምዕራብ ሱዳናዊት ከተማ አልፋሽር ባሕልታት ዳዕመል ሰሪዕ ተደፊኡ ድሕሪ ምውፁ ኩነታት ሱዳን ኣዝዩ ኣተሓሳሳቢ ኮይኑ ምህላው ይግለጽ ኣሎ ክልቲኦም ወገናት ነቲ ጀነራል ዓብደልፈታሕ አልቡርሃን ዝመርሖ መንግስቲ ሱዳን ዘለዎም ደገፍ ብወግዒ ዘይገለጽዎ ይኹን እምበር ጉዳይ ሱዳንን ድሕርቲ ብዳዕመል ሰሪዕ ዝፍጸም ከም ዘሎ ዝንገር ኣሻቓል ቅዝፈታት ሰላማውያን ሰባት ቀንዲ ኣጀንዳ ክልቲኦም መራሕቲ ማለት እውን ግብፅን ኤርትራን ክኸውን ምዃኑ ይግመተሎ ሓይልታት ዳዕመል ሰሪዕ ኣብ ኤልፋሻር ሰላማውያን ሰባት እናቐተሉ ዘርኢ ቪድዮ ተረጋጊጹ ሓይልታት ዳዕመል ሰሪዕ ኣብታ ኣብ ቀረባ ግዜ ዝሓዝዋ ኣብ ምዕራብ ሱዳን እትርከብ ኤልፋሻር ኣብ ልዕሊ ብረት ዝሓዙ ሰባት ቅትለት ከም ዝፈጸሙ ቢቢሲ ንዝረኸቦ ቪድዮ ብምምርማርን ብምጽራይን ረጋጊጹ ሓይልታት ዳዕመል ሰሪዕን ሰራዊት ሱዳንን ንዝሓለፈ ልዕሊ 2 ዓመት ኣብ ዲቕ ዝበለ ኩናት ሕድሕድዮም ተጸሚዶም ዘሎም ዳዕመል ሰሪዕ ከዓ ንከተማ ኤልፋሽር ንነዊሕ ዋራሕ ኣብ ሙሉእ ክርድና እትዩ ድሕሪ ምጽናሕ ኣብ ዝሓለፈ ቀዳመ ሰንበት ኣብ ትሕቲ ሙሉእ
مقصصار اتشواي بدحرزي ابتا كتما وتادرو كدان دعمل سريع زغبر عطوات هبل على سلمان سبات غفان قتلتنا فصوم زر فيديوهات يوصلا اوهاري حبرات هاغرات اب سودان بربع مس بي بي سي اب زغبرت قال محتت زمن ناي قتلت صبصابات يمصنا ليلا بي بي سي فيريفاي نزملكيتو كاب دعمل سريع ملس نمركاب فتن كايدم قندما خارتي عطو غجله إمران عبد الله بسوني مس بي بي سي اب زغبر قال محتت نت سراويت دعمل سريع ابل على سلمان سبات قتلت يفصمالو زبل كسنه صغوام سراويت سودان عطو دعمل سريعنا ب 2023 ناب كينات كاب زمرو كساع حزي لعلي 150 شح سلمان سبات كقتلن كلهم لعل 12 مليون سبات كاب بيت نبرتهم كفناقلو كم استجددوا صبصابات شحبرهم اوهاريت حبرات هاغرات اب سودان دينيس براون مس بي بي سي اب زكايدوتو قال محتت دعمل سريع ناب كتما الفاشار كاب ذاتو اب تختمام سبات بفلاي كاز يعطوا دك تبعاتو بجمله يقتلوا كم زلو غليصام اتحلافيت بريت زي حازو سبات مقتالن سلمان سبات كم مروخات محزن بمسرته على جنيفا كم جبن كنات كم زحسب ونتقيسام مبزحاتو بي بي سي زرايف فيديوتات اتقتلت اب اوران حصان زبزحو كاب كتما رحقا بزبلن بوتا استفصمو خوينو اتقتلت استفصمو القند بوتا مفلاط اصقام خوين الله انتخون برت زيعاتو سبات اب حد يونيفرسيتي تقتلون كلو زر فيديو جن ات بوتا ابي مخان كنفلط كيلنا لنا يبل بي بي سي اب قربا معلتا اب كتما الفاشر نحد اب بزحات سبات تقتلون كلو اب زر فيديو استراي حد سب مننتو كفلت تخايلو لزبل بي بي سي اتعطو ابو لولو تباهل تصواع خوينا بمحبرا ميديا دعمل سريع نزفصمو نغرات بفيديو كم زرغح بي بي سي رغاغيصلام اب حدا بزحلف قدام سنبت اب محبرا ميديا بستزرغح فيديو نسو اب سميناو معراب كتما الفاشر اب ماخر ريساتات دويلو انكلو زريم بي بي سي فيريفاي ات بوتا برغت اب مخان كرغاغص كيليو ات ريساتات غن ناي سلمويان سبات ديو ناي سراوت سودان كرغاغص يكالن مخنياتو ت فيديو نصورنتاي نبرن يلم انتخونه ابو لولو اب كالي كلت فيديو تاتون يرايو برت زيبلوم سبات اب تحت عطوات تنبركخوم كلو اب فيديوون ابو لولو ابولم از فيديو كاب زي قدام سنبت اب محبرا ميديا استزرغح مخان بي بي سي كرغاغص كيليم اب امريكا زمدبروم تمرامرتي كتما الفاشار اب تحت قصر دعمل سرع اب تاتو درزلو ناي ساتلايت سلتات اب غورناتات تختما سبات بجمله قتلو كم زلو زر مخان يحبرم يالست سمي كالي تكال غون زراغود صبصاب يقربو اتي تكال بسوني اب زوصو صبصاب اب تختما حيال جاملاو قتلت يفصم كم زلو كاب حبرات هاغراتن تكالات تطابقتي سبا مسلات يرخبو كم زلو بمحبار غل غورناتات تا ختما بسلي ساتلايت حبروم قيروم كم زري بمغلاط اتي مقيار ناي حبري بدم ناي سبز صعابه كخون كم زخل غموتا مقميطام فتواتنا كبراتن بيتسب كل ميديا نساعات زحزنا محبريتات نتوم كتكتاتلوم زصنحكم يمسلو نيرام نسنا مكتتالكم بممسغان ابزقصل بخالوت حبريتات كسام راغب نمدلواتنا لايك شير ميديانا سبسكرايب بمغبار بيتسب كل ميديا خونم